عسلامة يا جماعة من كوجينة مامي حبيبة، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. ان شاء الله اليوم باش نعملوا مع بعضنا recette ال pâte بيتزا على طريقتي وقت اللي نبدا مزروبه. donc نشوف مع بعضنا المقادير. لهنا خديت كعبه yaourt naturel، عظمه، شوية زيت زيتونه، شوية ملح، وشوية فاح متاع خبز مرحي. لهنا باش نستحق كعب واحدة خميره خليتها تفاعلت وحطيت معها شوية سكر، ولهنا باش نستحقوا فرينه. donc لهنا باش نخلط المقادير الكل مع بعضهم، باش نزيد الخميره وما يلمهم فرينه juste قد ما تستحق باش تلملك ال pâte، معناتها تجيك معناتها ماهيش معناتها خشينه، ماهيش طرية برشا. donc vraiment الفارينه انت حسب ال pâte نتاعك. donc العظمه، donc كيما قلت لكم ال pâte نتاعي، donc الخليط نتاعي كي باش نخلطو باش نزيد الخميره نتاعي اللي مع الماء، ما يلمهم فارينه. donc ال pâte نتاعي حضرت، هاي ما هيش moulante وما هيش يابسه. حط لها شوية زيت باش نخليها ترتاح شويه، ومن بعد باش نحطها في الطبق اللي باش ندخلو لل four ونزيد نخليها ترتاح شويه. donc حطيت البيتزا نتاعي في الطبق، خليتها زدت خمرت شويه، نقبتها بالفرشيطه شوية باش يتنحاو منها الهواء، وتوا باش نحط الصوص نتاعي وندخلها لل four. déjà سخنت ال four نتاعي على 200 درجه. donc حطيت الصوص نتاعي على ال pâte، قعدت كان باش ندخلها لل four 10 minutes ونخرجها نزينوها. هكا البيتزا نتاعنا حضرت. donc كملت زينت، حطيت شوية تون، شوية معدنوس، شوية فلفل، شوية زيتون مقصوص. شنو تحب تزيد؟ تحب يحب يزيد كبار يزيد، انا خاطر ما ياكلنيش الكبار. ان شاء الله عجبتكم ال recette، جربوها، شهية طيبه.